وحنا راح نوريكم الطريقة تاع التقطاع تاع الكبش تاع العيد كما جرت العادة في كل عام. انا بالعاني ما حبيتش نقية لهنايا، خاطرش normalement حنايا في الخدمة تاعنا لازم يكون منقي مليح لهنايا، هنا فيه الشحم. انا بالعاني خليته هكذا باش على اساس الخروف تاع العيد يكون هكذا، باش نوري المشاهد الكريم كل حاجة كيفاش ينحيها. هنا كاين فراغ بين الكتف و les côtelettes والضلوع. هنا كي نحطوه هكذا، ها شوف كاين فراغ هكذا. طريقه واحدة مع الكتف اللي منا والكتف اللي منا. هاي ليك نحيوه لهنا هكذا. ها حنا هنا عندنا في الحانوت نحيوها، هذه نحيوها، هذه نحيوها. ها وعندنا هنايا هنا دوك مفصل هنايا، ومن بعد كي نحوها نجيو لهنا المفصل، هذا المفصل هاي لك تخرج شغل لهنا هكذا فوق الطابله. نحيلو هادويا، هادو نحيهم منهم هكذا. شت الكوتليته هذه الاولانية، هذه نحطو الموس معاها هكذا ونروحو ونزيدو منا هكذا كيف كيف، ونحطو مع la côte هذه حتى الاخر لهنا. حنا كي نحطو معاها من بعد ها شغل مفصل برك، ها ها مفصل هذا gigot نخلوه لهنا. هذه les côtelettes، حنا الاكثرية يحصلوا في les côtelettes، les côtelettes يجيهم صعيب باش يقطعوهم. حنا ماذا بينا شغل يشوف المشاهد الكريم معنا مليح كيفاش يقطع. هي بالك العام هذا ما يجيبهاش، العام الجاي يجيبها اللي موراه بالك. هاي كيفاش هكذا بالعقل برك. دوكا ها نحيوها حنا هكذا. انا هنا انا هكذا نلقيهم في ال abattoir هكذا. انا ماذا بيا ال déchet هذا ما يكونش، ما نجيبوش هكذا. وانا بالعاني خليت هذا هكذا باش كي يجي المشاهد، خاطرش في العيد يخرج لهم هما هكذا. نحيو هذه بجهة، ها هذه تكون les rognons فيه وتكون الاخر تاعو فيه هكذا. هادو نحطوهم بجهة هكذا يخرج ال filet صافي. دوك هنايا عندنا مفصل، هذا ال filet، هادو جيكوات حنا نقسموه منا هكذا، نحيوهم على هكذا، نحيوهم على زوج. هنايا هذه العظمة لازم تنشق على اثنين. هاي لك شغل كما نقولوا حنا ماشي شغل قروش، ماشي الاخر. ومن بعد نقسموا هاد الزعكه الديل تاعو نقسموه على اثنين. ها هاي هاو كيفاش يخرج. bon باش نفسروا للناس، باش نعاودوا لهم من جديد. هذا ال filet، هذا هو هذا، هذه الرقبة، هادو les côtelettes، هذا gigot، وهذا الكتف. دوكا الحال سخون خليه يخسر. ماذا بينا مع العشية كاع كيما نقولوا حنا مع جهة 7 تاع العشية ولا 6 تاع العشية يقطعوا يقدر، اسمح لي، يقدر يقطعوا هكذا على 4 ويخليه كيما راهي دوك هنا حنا هكذا يقطعوا، ماشي يقطعوا مورسوات صغار، يقدر يقطعوا على 4 ويحطوا في الفريجيدار هكذا كيما نقولوا حنا مورسوات هكذا هكذا، يقطعوها هكذا ويحطوها في الفريجيدار. المهم يقعد ينشف. نوريكم كيفاش نقطعوا الرقبة. الرقبة حنا هنايا حنا نقطعوا la moyenne كيما نقولوا حنا un doigt، وكي نقطعوها ماذا بينا شوف المشاهد الكريم، حنا ماذا بينا الضربة تكون ضربه قوية كي تكون هنا في الوسط، ما تكونش هنا هنا تجي الضربة faible على هنا هنا، خاطرش راهي قريبه ليدك تكون الضربة. حنا généralement نقطعوا هكذا هكذا. bon حنا كاين العظمة هنا وعظمه هنا، شغل هادو عظمات. حنا كي نحطوا الموس نحطوه منا هكذا في اللحم، هذه اللحم هنا في الوسط، حنا نضربوه هنايا وين كاين اللحمة، نديروا الطريق لهنا وين كاين اللحم هكذا هكذا. هادو les côtelettes هكذا. نروحوا للكتف. هذه وحده، هذه اثنين. هنا كاين مفصل، هنا نقدروا ما نستعملوش المزبره، نقطعوه بالموس. هنا هاولي نقطعوها بالموس هنا هكا، نحيولوا هذه العظمة برك هكذا. دوك نقطعوه moyen هكذا هكذا. هنا كاين زوج عظمات في ال gigot، كاين زوج عظمات، كاين عظمه الاولانية هذه والعظمة ال deuxième. حنا لو كان نقطع هكذا راح هذه نفسدها وتخرج مفته. حنا نقطعوه هنا، نقطعوه بهذه كما نقولوا حنا بالجزء الامامي تاع المزبره، نقطعوه هذه ومن بعد نكملوه بالموس، نكملوه بالموس هكذا، ومن بعد هنا نقطعوه بهذه. ها شفت كيفاش تخرج؟ هذا تقطع تاع gigot. حلاوة العيد هذا هو، ماذا بينا يقطعوا في الدار وما يروحش يدير طوابير عند ال boucher. وبارك الله فيكم وعيدكم مبارك ونعم انتم بخير ان شاء الله.